يموك الدار تعلن يا بتصير دار لا الصد على العلو الصيت مو كبر الصوان الصيت للملقى حلو الهلا الشبع البطن مطروقة بقفا بس كلمة هلا مملوحة قال بدفو لا تقيم لو الطب ببيت بيه ادلال ومن نشوفهم جنهم بدو فطرة قاع الدار مو مرمر حصو ولو يدق الباب ضيفي يهوسون وامهم بعصبتها وبجت الابو العشيخ الطارة ضحك يعجبني هذا عنا ترسل حلق لو قلت وكفو وهالملكة ورد حمضة ولو يذبح لك شاهنين هذاك ونه الصاعد العيط برهاوة وكف العثوق وحوا وهاي ذقل شلون قيسه ويلي يخاف من الهوى انتبه لي وخلنا قلك ترى الوادم مو سوا اكواد منعربها وقاسة البرح بنوى الماء يعرفك ما يثمنك المثل بمكانه ودوا خل يعاشرني اللي يسولف من وراي الربع شايل خلق بدوي وبدو شايب يعوف نومه ويقعد يدق قهوه وهال عرفك بس انطب لك او يا بيت المسكون نعرفك بس انطب لك ونه